قررت اسوي قهوة اليوم، يعني على الرغم ماكو دوام بس شاربه بس فنجان واحد، انا وين اثنين ثلاثة، فخل اشرب قهوة. وراح اسويها المرة مو بالجهاز، بالدله. صار واجد ما واقعه القهوة على الطباخ، شلون دا تحوص. قلت لا، هالمرة شوية بالقهوة هيك حلو شكلها. وها ايه روحي، يعني فصلت هسه عن البيت، حايره بيكم وبالقهوه. هلا اسوي فنجان قهوة شويه، اقعد اما اقرا رسائل مالتشن الحبايب. هسه بيت قاعدة ومبثوثه. الله، ليت الشباب يعود يوما. تذكرون ايش كنت اسوي بثوث بالليل؟ هسه وين مدالح حق والله. يلا خلينا نخليها على الطبخ ونجي. وعلى العتويه شلون كشفتها، شوف شو مخليه العصير بالفريز، شوفوا شلون مجرش وتتاكله، شوف شلون كشفتها. ونوب هو هذا الوقت شنو كله مال امراض، وهي تقحقح بس باعوا هي شنو بعد تفضح روحها بروحها، يعني حتى ما منتبه ينتبه، يعني لو ما سوى الحركات ما اكشفها. باعوا هيك هيك.